ما هذا يا سيدي جريت وول؟ هذه يا خاوتي قال لك الناس خرج لهم العقل معاها وما لقاولهاش الحل. مرحبا اخواني، ان شاء الله راكم بخير. خاوتي الله يعاونكم. اليوم راه عندنا هذه جريت وول 2013 ايسونس. هذه قال لك كانت تمشي في الطريق عادي حتى حبس الموتور، ما بغاتش تنوض، ما حبتش تنوض، وقال لك راه معاود كلش جديد، كلش راه معاوداه جديد. مشى بها ياما تحبس الموتور. وهذا خاوتي هذا تيسترولي، ها هو البليس يركب هنا والبليس على الباطري والماس يركب هنا. ها هما لي رولي، ها هما الأغلبية. هذا صغير وهذا وهذا، هادو كبار خاطيين، هادو تلقاهم تاع السويكلاص ولا تاع حاجة. المهم هذا تاع تلقى هذا، كاين اللي تلقاه تاع الرولي تاع البومبا تاع لا بومبا ايسونس، كاين الرولي تاع الكونتاكت، كل واحد والدور تاعه. المهم ها هو تيست رولي خاوتي. عندنا هنا 4 بين وهنا 5 بين، راحكم تشوف. ها راح نحو هذا، ها هاو زوج دقائق تيستي. ها هذا خدام، يكون محروق ما يديرش هكا. يخدم هذاك، هذا مليح. هذا هو تيست رولي خاوتي. هذه اخواني قال لك سيو اشعل من سكانير واشعل من ميكانيسيان، ما لقاوش المشكل. هذه والله غير حاجه مغربه.
شوف فيها غادي نحسبوا من الدرس لدرس، غادي نلقوا سادون مرة ترميس. ايوا وريهم صح صح عليك وريهم. شوف هاهي القرش غادي نعلمها. ايوا هكا في سبيل الله يستفادوا معاك. هاهي شوف حسب 1 2 3 4 5 6 7. 7. هاهي تشوف فيها. شو الترميم. شوف وجهك خال ورا. يا روح ديك شو لون بالونس كيما بديت. هما هنا لي شابمون راح يطلعوا وراح يبداو لادميسيون. فين دي شابمون دي بي دادميسيون. دروك هذا وشوفوا هذا راكم تشوفوا لون بالونس درنا هنا. شوف ما كانوش كيف الاولى، هما يدوروا كيف. شوف نعم مليحه. الطوندير راه نديرو له في كروشي باش ما يوليش. طوندير تاع لاشين مش عارف لا راه تبان لكم.
هكا. روج. راكم تشوفوا خاوتي هنايا كاين هذه فونسي، هاهما هادو زوج حبات فونسي، وها هي هذه ثاني هنا. رانا درنا لكم علمناهم بالابيض، ها هما بايبان. فيها شرطات هذيك. ها هو الريبير هنا في البريك، راكم تشوفوا. ها هو روحوا هنا. زيد تهود بقى. ايوا صاحي صاحبي صاحي. راكم تشوفوا الريبير، هذا هو الريبير التحتاني، هذا تاع في البريكة. عليكم السلام ورحمة الله. زيدوا شوفوا تشوفوا هنا. رشوا من نبره. كاي بلاصي طوندير. شوفوا خاوتي هذه الفيشه تاع الكابتير تاع بوزيسيون في البلوكاج، كابتير قيامه. رانا قطعنا نصها، قطعنا نصها، واحد بان وواحد مازال ما لحقناش عليه. الاصفر مازال ما بان. شوف شفتوا كيفاه عليها خرج لنا بات سينيال.
راه يهود. ها نقول لك حاجه، هاي غادي تنوض. مكسيان انت. هذا هو الابرانتي الجديد. حبس. ها هي السينك بول تاع البابيون اللي حلا. هاي هاي جيد. نطرد قلت له طردقه وحده. شتي كاع الكوانسي اللي راه يخرج لنا ديفو خاوتي، راه يخرج لنا. انا النهار الاول كي سكانيتها خرج لي بابيون. شوف دروك راه يخدم. شوف دقيقة صاحبي. هادو راني طلعتهم انا شوية. هادو 1 2 3 4. روح راكم تسمعوا البابيون هاكا دروك راه يتكلم. راكم تشوفوا خاوتي، هذه هي اللي بغيت نقول لكم عليها، اللقطة هذه تاع البابيون اللي كيدير كونتاكت تسمعه. نوض. راكم تشوفوا خاوتي، راك شوف حبة وحدة كانت مهرساته. شفتوا خاوتي بابيون كان داير. هذه هي خاوتي باش تفهموا باللي هاد الجريت وول كانوا فيها 3 تاع المشاكل: ميديكاليا والبابيون والكابتر بياماش. 3 تاع المشاكل خاوتي. هذه هي الحمد لله.